Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Je suis revenue avec cette nouvelle vidéo. Inch'Allah تعجبكم juste للإفادة كما قال لك pour partager الحاجة المليحة. Ce que j'ai essayé ou بغيت نبارطاجيه معاكم bien sûr positivement. Avant de commencer, n'oubliez pas اللي مش مشترك مرحبا به. وفعلوا الجرس بيان سور باش يوصلكم جديد لايك بيان سور اذا عجبكم الفيديو خلوا لي تعليق بيان سور باش تشجعوني. alors la vidéo تاع اليوم بغيت نهضر كاسكيا après le régime. bon درت régime sévère. après le régime sévère qu'est-ce que je dois faire. نهضروا على الاوزان الثقيله كما قال لك فوق 90 équilibré ما ينقصش بزاف équilibré c'est-à-dire تحبسي الخبز et tout ça comme un début d'accord mais après tu dois لك تجربي un régime sévère كي نوصل لو بوا ايديال تاعي ولا مام بين لو ريجيم et le régime parce que كما قال لك dans le monde كاين des milliers de régimes كاين انواع ريجيمات بزاف كل واحد يخير الريجيم اللي يخرج عليه ويديره mais entre le régime et le régime, qu'est-ce qu'il faut faire? Par exemple, أنا درت deux régimes sévères. بين les régimes, ما نجمش نكون دايرة régime sévère. Après, je commence un autre régime. Non, ça marche pas. شالي قلي ندير لي après هذاك le régime, une semaine ou deux semaines, de préférence 2 semaines, نولي équilibré. Qu'est-ce que ça veut dire équilibré? équilibré الحاجه الاولى العاده تاع لو سيترون الماء ولو سيترون صباح دافي ما نحبسهاش ابري نشرب بالماء عندنا توجور 3 لتر باغ جور ما نحبسهاش فوالا هذه هي العادات اللي قلي نتعود عليها ابري عندنا لو كافي بون بور لو كافي عندنا tu peux prendre le café au lait. انا كنت ندير نهضر على روحي كاسكو جو في شريت هذاك الحليب sans matière grasse 1001 ودوك نخلي لكم لا فوتو تاعها في bon bien sûr le café soit le café noir ou le café au lait ou l'hybridité صباح sans sucre. هاد العاده ما نعاودش نولي لو سكر même si راكي équilibré ولا ما توليش لو سكر سي بون صح. pour le pain قلنا toujours عندنا لو pain complet تشري لو pain complet ولا نخدم بلا فارين كومبليت ولا il y a plusieurs formes ولا كاين بزاف لي موديل تاع لو pain complet voilà. كاين الصباح لو بتي ديجوني جو برون لو pain complet سوا ناكله وحده deux tranches pas plus مع لو فروماج ريجيم هذاك لو فروماج ناتور ولا ندير معاه لا كونفيتور سون لايت هذيك ناتور او بيان دي فوا ندير معاها بور دو كاكاوات ليسونسيال ما نخرجش باغ اكزومبل ما نروحش ندير دو بان افيك دو بور داكور باسكو اللي يسمنك قادر يعاود يسمنك كيما سمنتي كيما درت باغ اكزومبل قبل كانوا عندي لي موفيز ابيتود سمنوني قادر كي نكمل الريجيم نعاود نسمن نعاود نولي لي موفيز ابيتود نعاود لو ميم بروبليم باش بور غاردي هذاك لو بوا اللي تحصلت عليه سوا فينال ولا ماشي فينال اللي قلي نقبض الريجيم تاعي نقبض ليكيليبر تاعي داكور. ما نروحش ناكل لي شوكولا بيان سور ما ناكلش لي بونبون ما ناكلش لي سكري هذه مفروغ منها امبوسيبل وحده تقول لك نقصت ولا واحد نقص avec des sucreries ولا avec des bonbons ولا avec du pain blanc ولا non toujours le pain complet le yaourt nature le fromage هذاك nature la confiture ثاني sans sucre كاين plein de choses à prendre déjà partagé معاكم ce que j'ai acheté pendant avant de commencer le régime هذا pour le petit déjeuner اللي كاين اللي ما عندهاش حاجه في الاخر tu peux prendre le café noir وحده ولا انا ما نكذبش واحد 2 jours ولا 3 jours j'ai triché روحت عند mon frère où j'ai mangé
مي الحمد لله ما صبتش روحي زدت بزاف باسكو ديجا كنت محافظه على شي موا في داري، كنت محافظه على الريجيم تاعي، كنت ناكل équilibré ما كنتش نخسر. سي بور سا كي تاكلي باغ اكزومبل خطره ولا زوج سي با لا فين دو موند، مي با توت لا سيمين. باغ اكزومبل ما نكذبش كليت مبسس، كليت الفطير اللي بارطاجيته معكم في لاشين جادور. الوغ والله كليته كليت دو فوا ولا تخوا فوا، شكلي تاني ليسونسيال جي تريشي ان بتي بو مي ابري توجور تو ريبرون. ما علي جي تريشي بصح صايني عارفه روحي شراني ندير، اليوم كليت غدوه نحرز روحي داكا. ولا ليسونسيال الانسان يكون متوازن، يكون يعرف عشرة يدير ماشي تمشي على الله. باغ اكزومبل فوالا جي مونجي بسس، جي مونجي الغاتو اي حبه ولا زوج، ماشي كوم افون، غير هكا تاع السخفه سي تو. علاش كليت؟ باسكو كنت ابري ان ريجيم سيفير، وماشي كل يوم اون بلوس، ماشي كل يوم، خطره دو فوا باغ سيمين داكور، مي توت لا سيمين نون تعاودي تولي كاع للزيرو. فوالا بون pour la marche toujours ما تحبسيش لا مارش، ما تحبسيش لو سبور، toujours il faut marcher ولا دونسي ولا اسيدي ما عندكش ان تابي رولا، ديري لا ميوزيك، ديري لي زيكوتور اي تو دانس، ديري لا ميوزيك راي، ديري اورينتال، ديري سكو تو فو، تو دانس tout simplement، tu défoules تخرجي هذيك الطاقة السلبية اللي فيك. مي ديري وقت tu danses pendant par exemple 30 minutes ou là pendant مشي على الله d'accord. Essaye de bouger tout le corps, les bras, les mains, les épaules, les fesses, les cuisses, c'est-à-dire essaye de bouger tout le corps. Voilà. هذه اسهل حاجه تنجمي ديريها. ما تقوليش با مارشي، ما تقوليش ما عنديش فيلو، ما تقوليليش باسكو توجور vous trouvez des excuses au lieu de trouver des moyens. ما نجمتيش ترقصي impossible tu peux pas danser، ديري باغ اكزومبل خرجي قودي ولدك وخرجي tu marches تدي طريق وجيبيها pendant 30 minutes، حسبي الوقت معليش ماشي شرط tous les jours، l'essentiel 2 fois ou 3 fois par semaine، l'essentiel il faut bouger. هذه العاده ما ليقش تحبسيها، صاي ليق تولي في حياتك، ليق تولي ماشي صاي تنقصي ومن بعد صاي تحبسي. هذو العادات المليحه، هذو لي بون زابيتود، تحسي حياتك صحيه، تحسي روحك ايجابيه، تحسي روحك راكي ديري راكي في لو بون شومان. فوالا الوغ هنا هضرنا على لا مارش، هضرنا على لو سبور، هضرنا على لو بتي ديجوني، بيان سور توجور الماء، ما ننساش ليدغاتاسيون توت لا جورني. قلنا توجور هذيك العاده تاع الصباح كي نوض نشرب لو سيترون، الماء دافي والماء، ابري نعمر لا بوتي دو تاعي، نشرب ان فيغ ولا دو فيغ، ابري جو برون لو بتي ديجوني. لو بتي ديجوني يكون اكيليبري، لكن غشيتي دو فوا ولا 3 فوا باغ سيمين سي با غراف، لكن جا في قلبك مبسس ولا جا في قلبك بغرير ولا ليسونسيال ما تاكليش، حتى تاكليش اون غروند كونتيتي، ليسونسيال تقري هذيك السخفه مي با تو لي جور بيان سور، راني نعاود اكد فيها. هذه في لا سيمين ابري ان ريجيم سيفير ولا بعد ما صاي تحصلتي على لو بوا اللي راكي باغياته، هكا لازم تعيشي حياتك داكور تو تا في. تفي اتونسيون، الله غالب، حنا ربي خلق فينا لي سمان، ربي خلقها كوم سا، ياكل الحاجات عوالو بالخفيف من سي بون، نتاقلموا مع هاد والحمد لله. بغاف قلنا لو بتي ديجوني يكون اكيليبري، لو ما ننساش توجور نعمر لا بوتاي دو تاعي من الصباح حتى الفطور، نكون مكمله اون بوتاي، نعاود نعمر اون اوتر بوتاي تاع لتر دمي نكملها اوسي حتى الحشا نكون مكملتها. هاد لابيتود ما تروحش عليك، خرجتي ديري لا بوتاي تاعك في ساكك، ما على باليش انايا توجور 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 il faut pas oublier la bouteille d'eau. Bon, pour le café ou bien le thé, là j'aime pas trop le thé, mais je me fous sans sucre franchement. Mais le café ça va, ouais le café. par exemple كي تحسي بالجوع ولا par exemple بين الفطور والمغرب ولا هذيك المومون تاع العصر، prendre un café sans sucre. نجمي تاكلي معاه اوسي وحده كحكه المسان، انا كنت ناكل كحكه المسان، جي تاكلي 4 حبات ولا 5 حبات، حبه سا سوفي، حبه الصباح حبه عشيه داكا سي با غراف. هذه هي كوا اوسي
بون نهضروا على l'alimentation. جا الفطور بيان سور. الفطور tu dois manger équilibré. لي فريت ما نعاودش نولي لهم، لي بيتزا ما نعاودش نولي لهم. ما كاش اي انسان تسقسيه وتقول له شي الحاجه اللي تسمن يعدهم لك. كاع الناس تعرف باللي المقليات يسمنوا، كاع الناس تعرف باللي الخبز يسمن، كاع الناس تعرف باللي لي غاتو يسمنوا. الوغ شا ندير في الفطور ولا في العشاء؟ ناكل حاجه ما فيهاش الزيت. الوغ ديري في بالك باللي عندك لو دروا باش دو بروندر اون كويير تاع ماكله، اون كويير سوب او بيان طيبي بزيت زيتون ولا بزيت عادي. نعاود لكم هذه المعلومه باللي زيت زيتون والزيت العادي فيهم لي ميم كالوري. ميم زيت زيتون كنت كثري منه يعني فيه دي كالوري، بصح زيت زيتون فيه الفوائد والاخر نو هذا ما كان. نجمي ديري اون كويير ا سوب في الماكله، داكوغ. سوا طيبتي لا سوب تنجمي مديريش فيها، ايفيتي مام ولادك ياكلوا عادي ما تبانش. باغ اكزومبل المقليات انا ندير لولادي با توجور، مام كي ندير لهم جو مونج با. تنجمي ديري مرقه باغ اكزومبل حمص والدجاج ولا ما ديريش فيها الزيت، ديري فيها اون كويير. ديريها بالدجاج تاكلي دجاج. تنجمي ديري باغ اكزومبل لي زوبيرجين ديري اوليو باش تقليهم ديريهم في الكوشه. هكا تمسحيهم هكا غير حاجه خفيفه وديريهم تملحيهم وديريهم في الفوق فوالا. كما قال لك انتي تعرفي كاع الناس تعرف شي الحاجه اللي تسمن، ماشي تروحي تاكلي لي فريت وتقولي لي نو جي با ميغري. الخبز با كاستيون، قلنا شري لا فارين كومبليت وطيبي une grande quantité وديري في كونجيلاتور. كل يوم تجبدي خبيزه، والله العظيم هذاك لو با كومبلي شباك. ما تنجميش تكملي خبزه تاكلي نصها ولا مام با. انا الخبزه نديرها صغيره باش ما نضيعش، وديك الخبزه ناكل نصها داكوغ، والنص الاخر الغدوه نتقهوى به. صايكليتي في الفطور. في الحشاء ايساي باش الحشاء تاعك يكون خفيف، سوا خلي دائما عندك في الريفريجيراتور لو ياغورت ناتور ولا كولي ان فروي مش تطيحي في لي فروي تاكلي تقولي نو سي دي معليش سي دي فروي. ميم سي دي فروي كل شيء بصح كاين دي ليميت فيهم ثاني دي سكرور يفو فيغ اتونسيون. ناكل حبه ما زيدش، علاش ناكل اون غروند كونتيتي. لي بوار لي بيش راه وقتهم تنجمي تاكلي حبه، تنجمي تاكلي لي بانان مي با توت لا سيمين، تاكلي خطره ولا دو فوا بار سيمين سي با غراف. هذه هي. وتشربي الماء بيان سور. الماء هو اللي يعاونك على باش ما تجوعيش. لي سالاد توجور خلي في الطابله تاعك توجور كاين لا سالاد توجور. ما عندكش حشيش ديري خيار وطماطم، ما عندكش طماطم ليسونسيال ديري السالاد. هذيك السالاد تشبعك. ديري بيض خاف، ديري اي حاجه. احنا الحمد لله عندنا لا كويزين تاعنا ريش، مي عارفي كيش طيبيها سيتو. اوليو باش تقليها ديريها في الفوغ. المرقه نقصي منها ولا لا سوب ولا نقصي الزيت سيتو. والخبز ما تاكليش، هذا ما كان ماشي حاجه ديفيسيل. بون كاينه حاجه مليحه ثاني، راكي حرمه روحك ماكش حرمه روحك كاع لا سيمانه. انا نشوفو بلي ايكيليبري ماشي حرمان. tu peux prendre زعما c'est-à-dire tu peux manger mais avec prudence. il faut faire attention. نعرف كيش ناكل سي تو. à la fin de la semaine اني نحسب بيان سور بديت سامدي، alors ندير نهار في السيمانه غادي ندير 2 سيمين ايكيليبري ولا 2 سيمين ايكيليبري. بالنسبه لي مازال باقي لهم يزيدوا ينقصوا لو بوا، يعاودوا يولوا ريجيم سيفير واحد اخر. بالنسبه لي وصلوا لو بوا تاعهم يكملوا حياتهم كومسا. في لا فان لا سيمين ديري سامدي ولا دو بريفيرونس ديري ويكاند. علاش ويكاند؟ باسكو vous pouvez sortir. نجم طيح فيه une sortie تاكلي tu peux manger. alors في les sorties qu'est-ce que tu peux manger ولا في هذا ce mot jour open mais attention ماشي toute la journée open. un repas واحد تاكلي فيه فطور ولا عشاء ولا قهوه تخيري. par exemple جات في خاطرك بيتزا tu peux sortir tu peux manger pizza. نجمي تاكلي بيتزا
داكوغ. طاح في قلبك، جا في قلبك على باليش ان ساندويتش، تو مونجي ان ساندويتش. جا في قلبك لي فريت، انا جينيرالمون كنت نبغي لي فريت اومليت، كنت ناكل ساندويتش فريت اومليت، جادور. سورتو كي ديري الريجيم هاد الصوالح يعززوا عليك، خليك شغل تكافئي نفسك بهذاك المجهود اللي درتي. لا فان دو لا سيمين ديري هذه، ديري غوبا اوبن اي تو بردي جنك، سيتادير كولي باش ما تحسيش روحك محرومه، سي تو. ونعطيك معلومه باللي كي تديري غوبا اوبن شي يدير، غادي يزيدي كيما نقول حنا معدل الحرق تاعك غادي تزيدي من بعد كنت تعاودي ريجيم، غادي تعاودي تزيدي تحرقي. قادر بهذا لو ريجيم ايكيليبري تو بير دو بوا، تو بير تخسري، ماشي ما تخسريش بصح ما تخسريش بزاف، فهمتيني؟ سيتادير هذا ايكيليبري مليح لي لو بوا ايديال تاعهم ويخافوا لي يزيدوا يسمنوا مليح، داكوغ. بصح اللي لو بوا تاعها زايد فوق 90 ولا لازم دير لي ريجيم سيفير تنقص لو بوا تاعها، ابري تعيش بهذا هذا لو ريجيم. بيان سور il faut toujours marcher دائما في لاسيت تاعك تاع الاكيليبري يكون فيها سلاد، يكون فيها بروتين، سوا بيض سوا طون سوا لحم سوا دجاج سوا ليسانسيال، با توت لا سيمين بصح عارفي روحك شراكي تاكلي. والخضره دائما توجور كاينه حاضر، الخضره سوا ما نديريها مرقات نجمي، انا المفوره ما نبغيهاش ما نكذبش، نديرها مرقه وناكلها هكا فيك لا فورشيت سون با سافا. سيتو هذو هما النصائح تاوعي اللي نقدر نفيدكم بهم. باسكو شحال من وحده سقستني كيش نقصتي وش درتي، باسكو سيتادير نقصت لو بوا تاعي زعما راني باينه باللي جي بيان ميغري، جي بيردو بوكو دو بوا، راني جي بيردو 16 ولا 17 كيلو حتى لليوم الحمد لله، ومازال باغي نزيد ان شاء الله يا ربي. لاي سي بون كي توصلي لواحد المرحله توالفي لو ريجيم تولي تبان لك عادي، نجمي ديري ريجيم سيفير نورمال زعما سورتو كي يبان هكا يبان الريزولتا يشوفوك الناس باللي نقصتي سا تو في ان بليزير انورم. كاينه حاجه انا يخلعوني اللي يقولوا لي نقصتي، كي نقول لهم كاسكو جي في با دو بان با دو سكرري اي تو نو، سي با لوجيك تاكلي لي سكر وتنقصي، سي با لوجيك تاكلي لو بان وتنقصي، هذه هي كل حاجه عندها ثمن تاعها. فوالا لو سبور ما نوصيكمش عليه، دو لو بيان سور اي دورمي بيان. عندنا 8 اور، لي 8 اور تاعنا لازم نكملوهم في الرقاد، باسكو كي تكوني ممكن عاوتاني tu peux pas perdre du poids، il faut faire attention. فوالا هذه هي حياة équilibrée. شنقول لكم ان شاء الله لا فيديو تاع اليوم تعجبكم وان شاء الله تكون فادتكم، وشنقول لكم بون كوراج واللي نقصوا بصحتهم، نحييهم، نحيي اي انسان ولا اي انسانه دار له كوراج وحرم روحه ونقص، سي با غراف في سبيل كما قال لك على جال صحتنا نديروا لامبوسيبل. ما تنسوش توجور بارطاجي لو ماكسيموم، شحال من انسان محتاج النصيحه سورتو من عند واحد هكا فات في هذه التجربه، بارطاجي لو ماكسيموم سيل فو بلاي، ديروا لي لايك، وخلوا لي كومونتير. شنقول لكم restez fidèles à ma chaîne et gardez le sourire et à la prochaine vidéo inchallah.